بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. This lecture is about acid-base imbalance. The lecture will be presented by Dali Ibrahim Waga'Allah, Assistant Professor of Clinical Chemistry. Disorder of acid-base balance. There are 4 types of acid-base disturbance: metabolic acidosis, metabolic alkalosis, respiratory acidosis, and respiratory alkalosis. الأمراض أو الخلل في الأسيد بيز بينتج عنه 4 مشاكل رئيسية، وهم مشكلتين رئيسيات: الميتابوليك أو respiratory. يعني واحدة بتكون ناتجة من مشاكل في العمليات بتاعة الميتابوليزم الأيض، والمشكلة الثانية بتكون ناتجة من مشاكل في الريسبيراتوري سيستم. إذا كانت المشكلة لها علاقة بالميتابوليزم وكانت فيها زيادة إنتاج للأسيد، هنا بتبقى ميتابوليك أسيدوزيس. إذا كانت لها علاقة برضو الميتابوليزم لكن هنا في زيادة في الألكالي، هتبقى ميتابوليك الكالوزيس. أما إذا كانت المشكلة في الريسبيراتوري سيستم بنفس الفهم، إذا كانت الزيادة في إنتاج الأسيدز هتبقى respiratory acidosis. أما إذا كانت الزيادة في إنتاج الألكاليز هتبقى respiratory alkalosis. That is mean we have metabolic acidosis, metabolic alkalosis, respiratory acidosis, and respiratory alkalosis. Compensation. What is compensation? The respiratory and metabolic system works together to keep the body's acid-base balance within normal limits. The respiratory system responds to metabolic base pH imbalance in the following manner: metabolic acidosis, high respiratory rate and low PCO2. Metabolic alkalosis, low respiratory rate and high PCO2. The metabolic system responds to respiratory based pH imbalance in the following manner: respiratory acidosis, high bicarbonate reabsorption, respiratory alkalosis, decrease bicarbonate reabsorption. بالنسبة الكمبنسيشن هي آلية التعويض. فإذا أنا كان عندي normal balance حصل فيه disturbance أو خلل، أنا محتاج لآلية بتاعت تعويض عشان ترجع لي البالانس ده لصورته الطبيعية. ففي حالة الجسم الطبيعي الجهاز التنفسي وعمليات الميتابوليزم أو ميتابوليك سيستم اللي هو فيه زي ما ذكرنا البفرنج سيستم والار بي سيس والرينال واللنج، ديل هم احنا بنسميهم كلهم مع بعض الريسبيراتوري او الميتابوليك سيستم، بيشتغلوا مع بعض عشان ما يحصل شنو؟ عشان ما يحصل بالانس للاسيد بيز. فاذا كانت المشكلة هي ريسبيراتوري هنلقى انه اللي بيعمل التعويض هو الميتابوليك سيستم. فكالآتي: إذا the respiratory system responds to metabolic base pH imbalance in the following manner. طيب، كان الريسبيراتوري سيستم هو الشغال بصورة طبيعية ونتجت عندي ميتابوليك أسيدوزيس أو ميتابوليك الكالوزيس، اللي بيعمل التعويض ويرجع لي الجسم لصورته الطبيعية هو الريسبيراتوري سيستم. طيب، بيعمل شنو؟ فإذا كان عندي ميتابوليك أسيدوزيس معناته عندي هاي أسيد، هنا أنا بعمل شنو؟ هاي كربون دايوكسيد، بارشيال كربون دايوكسيد. الجسم هيحصل فيه هايبر فنتيليشن، increase respiratory rate. الشخص هيقوم يحصل عنده هايبر فنتيليشن، بالتالي يحاول يخلص أكبر قدر من ثاني أكسيد الكربون عشان يحصل له decrease. أما إذا كانت عندي metabolic
الكالوزيس هنا احنا محتاجين نحول ال pH لأسيديك، يعني نزيد الأسيد عشان ما يرجع هو للنورمال. ففي الحالة دي هيقل الريسبيراتوري ريت، هنحتفظ بالكربون دايوكسيد، بالتالي بيزيد البارشيال CO2. أما في حالة respiratory problems, the metabolic system responds to respiratory base pH imbalance in the following manner. respiratory acidosis، طيب زاد مستوى الأسيدز في الجسم. الرينال هنا هتشتغل لأنه الريسبيراتوري سيستم هو involved في الديسوردر. الرينال هتعمل شنو؟ هتحتفظ بالبايكربونات، بالتالي هنحول الوسط من أسيد هنوديه للنيوترال أو البي اتش الطبيعي بزيادة البايكربونات. أما في حالة الألكالوزيس that is mean إنه أنا عندي high بايكربونات في الجسم or low acids، بالتالي هحاول إني أنا أقلل reabsorption of البايكربونات عن طريق الرينال سيستم. يبقى بصورة عامة إذا كان المشكلة ناتجة من ميتابوليك، اللي بيعمل الكومبنسيشن آلية التعويض لحد ما نصل للنورمال هو إذا كانت المشكلة ريسبيراتوري اللي بيعمل التعويض هو الميتابوليك سيستم، والعكس صحيح إذا كانت المشكلة في الميتابوليك سيستم اللي بيعمل التعويض هو الميتابوليك سيستم. First we start with metabolic acidosis. Causes: failure to secrete acids, renal failure, for example, formation of high amount of acid, like in the cases of DKA lactic acidosis, loss of bases. طيب إذا كان عندي حالة بتاعة acidosis هي بتكون ناتجة تحديدا ميتابوليك، الأسباب بتاعتها يكون في فشل في إخراج الأسيد من الجسم زي ما في حالة الرينال فيلير، أو يكون عنده تصنيع أكتر للأسيد زي في حالات الDKA واللاكتيك أسيدوزيس، أو نكون بنفتقد للبيز القواعد بصورة كبيرة. ما يميز الميتابوليك أسيدوزيس characterized by low pH and low bicarbonate، بيكون فيها low pH و low bicarbonate. ده compensation هيكون كالآتي: بالبفرنج سيستم والريسبيراتوري سيستم هيعمل بفرنج سيستم اللي هم ناس البايكربونات والفوسفات بفر سيستم والبروتين و السيل لايك الار بي سيز. اما بحالة الريسبيراتوري سيستم هيعمل لي هنا هايبر فنتيليشن عشان ما يقلل شنو؟ عشان ما يقلل البي سي او 2. طيب الرينال كومبنسيشن، الرينال هتعمل شنو؟ هتحتفظ بالبايكربونات، ري ابزورشن اوف بايكربونات، لانه الوسط زي ما ذكرنا هو اسيدوزيس. عشان تحوله للوضع الطبيعي انت محتاج تضيف يا اما تقلل الاسيد يا اما نضيف قواعد، بالتالي هنعمل ري ابزورشن للبايكربونات او سينثيسيس اوف نيو بايكربونات، او نتخلص من الهيدروجين ايونز، وده اللي بيمثل لنا الجزء الاسيديك في الاسيدوزيس. يبقى ميتابوليك اسيدوزيس معناتها هنلقى لو بي اتش، لو بايكربونات، وعشان نرجعها احنا محتاجين نتخلص من الكربون دايوكسيد بالهايبر فنتيليشن، نحتفظ بالبايكربونات، نصنع بايكربونات جديد ونعمل سكريشن للهيدروجين. metabolic alkalosis, the causes: loss of gastric acid, vomiting or nasogastric tube suction, ingestion of alkali diuretics. زيادة الألكاليز في الجسم أو الميتابوليك الكالوزيس هي ناتجة من نقصان الأسيد gastric acid، وده ممكن يحصل في حالة الفوميتنج or النازوغاستريك تيوب سكشن، تناول كميات كبيرة من الألكالي واستعمال الديوريتكس المدررات، دي كلها ممكن تؤدي لميتابوليك الكالوزيس. بتتميز بالآتي: هاي بي اتش، هاي بايكربونات،
the compensation هيكون عن طريق البفرنج سيستم، هتكون عن طريق الريسبيراتوري سيستم. هنا هيحصل العكس، هيحصل هايبوفنتيليشن عشان ما نتخلص من الكربون دايوكسيد. الرينال سيستم هتعمل شنو؟ هتحاول انها تعمل اكسكريشن للبايكربونات و ريابزورشن للهيدروجين ايون، تتخلص من البايكربونات وتحتفظ بالهيدروجين. Respiratory acidosis causes respiratory center depression by drug or trauma, paralysis of respiratory muscles, disease of lung. طيب لما نتكلم عن انها respiratory معناتها المشكلة كلها في الريسبيراتوري سيستم. اللي بيحصل شنو؟ او المسببات بتاعتها انه يكون في ديبريشن للريسبيراتوري سنتر، ما قادر يقوم بالوظائف بتاعته نتيجة لاستعمال دراج او حاصلة فيه تروما. بيحصل باراليسيس للريسبيراتوري مسل، ممكن تحصل نتيجة لضعف او شلل في العضلات بتاعة الجهاز التنفسي. disease of lung، اي disease بيأثر لنا في اللنج ممكن يعمل لنا respiratory acidosis. مميزات respiratory acidosis انه يكون في low pH and PCO2 and low PCO2. compensation، التعويض حيكون عن طريق البفر وحيكون عن طريق الرينال سيستم لانه respiratory system is the cause. طيب الرينال سيستم هتعمل شنو؟ هنا احنا عندنا اسيدوزس، معناته احنا المفروض نعمل reabsorption للبايكربونات and excretion of hydrogen ion and formation of new bicarbonate. Respiratory alkalosis causes hysteria, hyperventilation characterized by high pH, low PCO2. compensation حيكون عن طريق البفر الرينال سيستم. the respiratory system is cause. بنفس الطريقة إذا كان عندي respiratory alkalosis، زيادة في قلوية الدم ناتجة من خلل في respiratory system، ممكن تكون من أسباب إنه الشخص عنده حالة بتاعت هيستيريا خلته عمل هايبر فنتيليشن. بتتميز بإنه أول ما نقول إن الكالوزيس ذات از مين البي اتش هاي، عندنا لو PCO2. التعويض هيكون عن طريق الرينال لأنه الريسبيراتوري سيستم هو السبب في المشكلة. الكالوزيس معناته إحنا عندنا هاي بايكربونات محتاجين نتخلص منه، أو لو أسيدز محتاجين نحتفظ بالهيدروجين أيون. طيب هنا في الجدول ده عندنا جايد لاين عشان ما نحن نفهم بصورة عامة اللي بيحصل في حالات الأسيدوزيس والألكالوزيس. طب نمبر 1 هنقارن بيناتهم أو هنشوف الحالة ونشوف التعويض بتاعها بيكون كيف. إذا كان عندي respiratory acidosis هتتميز أو اللابراتوري فايندينج الحلقة فيها يكون فيها high partial CO2, high or normal bicarbonate. عندنا low pH، يعني هيكون عندي low pH. الكومبنسيشن هيكون عن طريق الكدني بانها بتعمل elimination للهيدروجين and retention للبايكربونات. respiratory alkalosis هيكون عندنا high PCO2, high or normal bicarbonate. هيكون عندي high pH, kidney conserve hydrogen and excreted bicarbonate. طيب عندنا metabolic acidosis, low or normal PCO2, low bicarbonate, low pH. اللنج eliminate CO2 و conserve hydrogen
بايكربونات metabolic alkalosis بيكون فيها high or normal PCO2 high bicarbonate and high pH. هنا حتشتغل اللنج، حتعمل hypoventilation عشان ما to increase the PCO2. حيحصل kidney conserve hydrogen to excrete البايكربونات. metabolic alkalosis معناته في زيادة في البايكربونات، زيادة في البي اتش. فالجسم حيقوم يعمل شنو؟ حيحاول انه يتخلص من البايكربونات و يحتفظ بالهيدروجين to return to the balance. evaluation of acid base status. إذا أنا كان عندي acid base disturbance وعايزة أشوف الجسم الحاصل فيه شنو، عندي 3 ways to evaluate acid base balance. measurement of ABG component, measurement of anion gap and base excess. أشوف الارتيريال blood gases، أشوف الانيون جاب، وأشوف البيز اكسس اللي هي زيادة البيز. طيب ال ABG component كما ذكرنا هم ال pH PCO2 PO2 bicarbonate and saturated oxygen. أما ال measurement of the anion gap اللي هو من التسمية هي الفرق بين الانيون. The anion gap is a difference between the sum of anion and cation in ECF. هو عبارة عن الفرق بين مجموع الانيونز and الكاتيونز الموجودة في الاكسترا سيلولار فلويد. طيب anion gap equals sodium plus potassium minus chlor plus bicarbonate. يعني عشان أنا أعمل calculation للانيون جاب أضيف تركيز الصوديوم زائد تركيز البوتاسيوم وأطرح منه تركيز الكلورايد زائد تركيز البيكربونات. The gap is represented the unmeasured anion like phosphate and organic acid. الفرق ده بيديني الحاجات اللي أنا ما قستها، الانيون اللي أنا ما قستها like الفوسفات والأورجانيك acids. normal value equal A to 16 مليمول بير لتر، المتوسط بتاعه 12 مليمول بير لتر. It is used to differentiate between the causes of metabolic acidosis. بيفيدني الانيون جاب في انه انا اتعرف به على المسبب بتاع الميتابوليك acidosis. when it is high specific causes can be considered and those which cause normal or low anion gap can be excluded. لما ألقى الانيون جاب يكون عالي can be considered، عندي مجموعة من الحاجات بترفع الانيون جاب، بكون عارفة 1 2 3 هما دول الأسباب اللي بيخلوا الانيون جاب، وبالتالي هقدر أعمل exclude للأسباب اللي بتخلي الانيون جاب يحصل له decrease. causes of high anion gap. يبقى إذا جاني الانيون جاب عالي طوالي بخط في اعتباري إنه ممكن يكون البيشن عنده DKA أو يكون severe exercise alcoholic toxicity أو aspirin toxicity. بخد الاحتمالات دي وبمشي بعد ذاك في التشخيص بتاعها على حسب باقي المحتويات الموجودة عندي. causes of normal anion gap، في حالات بتخلي الانيون جاب يكون normal اللي هي carbonic anhydrase inhibition والديريا ولوس ورينال لوس. causes of low anion gap high positively charged protein. يبقى الانيون جاب عنده 3 أوضاع، يا إما يكون high anion gap، يا إما يكون low anion gap، يا إما يكون normal anion gap. كل واحد من الأسباب الثلاثة دي أو من الحالات الثلاثة عنده مسبباته، وده بيساعدني في تشخيص حالة المريض. The basic excess refer to the amount of acid or base required to restore the pH of 1 liter of blood to normal at PCO2 of 40 millimeter mercury. البيز excess هي الامount of acid or base
اللي أنا محتاج ليها عشان ما أعادل البي اتش بتاع 1 لتر من البلد إذا كان البارشيال كربون دايوكسيد بيساوي لي 40. The base is positive excess in alkalosis and negative in acidosis. دايما بتكون إذا كانت البيز بوزيتيف هنا بيكون عندي الحالات بتاعت يعني في زيادة في البيز، هنا في الحالات بتكون الكالوزيس، وإذا كانت نيجاتيف بيكون عندي acidosis. The normal range for base excess is minus 2 to 2 milli equivalent per liter. طيب لو حبينا نختصر الكلام اللي احنا قلناه كله عن الاسيدوزيس والالكالوزيس، ممكن نتابع الدايجرام ده. اذا اخدت arterial pH يعني قست البي اتش في البلد، عندي either one of two choice، either انه يكون البي اتش يطلع لي low اقل من 7.35 or the pH is high more than 7.45. طيب نبتدي أول إذا كان ال pH low that is mean acidosis. طيب الأسيدوزيس بتسبب بحاجتين. عندي حالة بتاعت أسيدوزيس يا إما يكون عندي low بايكربونات أقل من 24 مليمول بر لتر، أو يكون عندي high partial CO2 which is more than 40 مليمتر ميركوري. طيب يبقى حالات الأسيدوزيس بتتميز بالآتي: low pH، low بايكربونات، high partial carbon dioxide. تمام؟ طيب الحالة الأولى إذا كان عندي low بايكربونات، طوالي هنا حتكون عندي ميتابوليك أسيدوزيس، لأنه البايكربونات هو بيقولوا هو ده ميتابوليك بارامتر، فأي حاجة متعلقة بالبايكربونات طوالي احنا حنمشي على اتجاه الميتابوليك. low بايكربونات this is low بايكربونات low pH this is mean metabolic acidosis. الميتابوليك acidosis أو كما ذكرنا أي ميتابوليك بروبلم الكمبنسيشن بيكون عن طريق respiratory system، بيقوم يشتغل الريسبيراتوري سيستم لحد ما يعمل لي شنو، لحد ما يعالج لي البارشيال كربون دايوكسيد ويخليه لي يرجع لأقل من 40 مليمتر ميركوري. تمام؟ ده في حالة إنه يكون عندي acidosis أو metabolic acidosis due to low bicarbonate. طب نشوف الخيار التاني. إذا كان عندي low pH في الحالة دي حيكون عندي acidosis، بس الأسيدوزيس حتكون due to partial carbon dioxide increase more than 4 مليمتر mercury. هنا حتكون المشكلة respiratory acidosis، يعني الجسم يحتفظ بالكربون دايوكسيد لأنه في مشكلة في الريسبيراتوري سيستم ما قادر يتخلص منها. respiratory system is involved in the disease. The compensation will be by renal system. يعني إذا كان عندي المشكلة في الريسبيراتوري سيستم التعويض بيكون عن طريق الرينال سيستم. طيب الرينال سيستم هيعمل شنو؟ هيحتفظ بالبايكربونات عشان ما يعادل لي البي اتش، يحتفظ بالبايكربونات، بالتالي هنرجع للنورمال بي اتش ليفل وترجع الاسيد بيز نورمال. طيب ده الخيار الاول اذا كان عندي لو بي اتش في حالة الاسيدوزس. نرجع للبي اتش. اذا كان عندي هاي بي اتش، هاي او increase بي اتش that is mean alkalosis. الكالوزيس بيسببوها لي واحد من خيارين، يا اما increase في البايكربونات او decrease في البارشيال كربون دايوكسيد. increase في البايكربونات طوالي حتكون هنا ميتابوليك الكالوزيس، زيادة البايكربونات حتكون ميتابوليك الكالوزيس. طالما انها ميتابوليك الكمبنسيشن حيكون عن طريق الريسبيراتوري لحد ما نحاول انه نرجع
البارشيال كربون دايوكسيد اللي هو نحن الريسبيراتوري هتحتفظ بالكربون دايوكسيد، بالتالي هتحاول انها تعالج الالكالوزيس ترجع عليه نورمال بي اتش. اما اذا كانت ناتجة من لقينا البي سي او 2 اقل من 40، هنا طوال هتكون شنو؟ هتكون respiratory alkalosis. Respiratory involved in the disease, the compensation is by the renal system. الرينال هيحاول يعوض بانه يخلص الجسم من البايكربونات، بالتالي نرجع ل normal pH. طيب نحاول ناخد example كيف احنا بنعمل evaluation how to evaluate the acid base imbalance. Example: a patient is 45 years old female admitted to the nursery unit with a severe asthma attack. She has been experiencing increasing shortness of breath since admission 3 hours ago. Her arterial blood gases result is as follow: clinical laboratory pH 7.2, partial carbon dioxide 55, bicarbonate is 25. عشان ما أنا أعمل يعني تصنيف للمريض هل هو عنده acidosis or alkalosis، بعد ذاك هي respiratory or metabolic، أول حاجة بعاين ليه ال pH. يبقى ال diagnosis or التصنيف بيتم عن طريق following steps. أول step assess ال pH. طيب normal pH is 7.34 to 7.43 to 7.34 to 7.42. هنا عندنا ال pH according to the normal range is low. Low pH, that is mean acidosis. Step number 2, assess the partial carbon dioxide. Carbon dioxide الnormal less than 40. هنا عندنا 55, it is high and it is positive opposite direction to the pH. طبعا دايما في حالة الأسيدوزيس ال PCO2 مع ال pH بيكونوا عكس بعض. Assess البايكربونات it remain within normal range. لسه البايكربونات within a normal range. Acidosis is present. طوالي هنا أنا حقول إنه البيشنت ده عنده acidosis لأنه اتحقق عندي شرطين: decrease pH و increase partial carbon dioxide. في الحالة دي طوالي حيكون المشكلة هي respiratory acidosis primary respiratory problem، لأنه الكربون دايوكسيد الجسم ما قادر يتخلص منه. طيب example number 2, a patient is 55 years old male admitted with a chronic bowel obstruction. He has been experiencing intractable vomiting for the last several hours. Here is his arterial blood gas result. Clinical laboratory pH 7.50, partial carbon dioxide 42, bicarbonate 33. طيب أول حاجة هنعاين للبيتش. البيتش زي ما قبل قلنا إنه هو النورمال between 7.35 ل 7.45 therefore indicated alkalosis لأنه في زيادة في البيتش. Assess partial carbon dioxide which is a normal range. Assess bicarbonate, it is high and moving to the same direction with pH. Alkalosis is present, increase في ال pH and increase bicarbonate. هنا عندنا طوالي primary metabolic problem. يعني في الميتابوليك يا جماعة دايما ال pH في حالة الالكالوزيس دايما ال pH والبايكربونات بيكونوا في الاتجاه مع بعض. high pH high bicarbonate. في حالة
الأسيدوزيس بيكون البايكربونات والبي اتش عكس بعض. لو بي اتش بيكون عندي هاي low pH and high bicarbonate. high pH دي هنا بتكون الكالوزيس. أما في حالة الأسيدوزيس بيكون عندي low pH وعندي increase في البارشيال كربون دايوكسيد. كربون دايوكسيد مع البي اتش هناك بيعملوا لي الاسيدوزيس، اما البايكربونات مع البي اتش هم بيوروني الكالوزيس. Now we reach the end of this lecture. Thank you for good listening and see you in the next lecture.